أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم الذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء فأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا فأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاعبدوا بذرة من مثله يدرس يداكم من دون الله كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولم تفعلوا فاتقوا نار الذي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين صدق الله مولانا العظيم الله أكبر صلوا على النبي الكريم èmi ọmọ yín náà ni Musa Bámidélé happy Jumat fún gbogbo mùsùlùmí òdodo èmi wá ṣeré ọ̀